بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ده هتكلم فيه على ال A sounds. ال A sounds قلنا دي من الحروف الفاول وصوتها متغير ومش ثابت. طب تعالى نشوف. أول حاجة قالك الصوت الأولاني لل A كأنها فتحة A. امتى ال A يبقى صوتها A؟ لما تكون ما بين حرفين من الحروف الكونستانت. تمام، زي هنا باج دوت كونستانت وده كونستانت، تبقى هنا تتنطق كأنها فتحة A. تمام، كات، ديد، فات، جاز. وهنا الاس نطقها كزد لان الاس لما بيجي قبليها حرف متحرك او تكون ما بين حرفين متحركين بتتنطق زد، زي كلمة بليز. تمام، هات، جام، كا، زي مثلا كلمة كاراتيه. تمام، لامب، مان، ناج، باس. وقلنا الكيو بتحب اليو، لازم الكيو ما بتمسكش في ايد اي حرف مباشرة غير من خلال اليو، زي كلمة ايكوال، ايكوال يساوي، رات، ساد، تاب، فان، ياط. هنا السي اتش سايلنت اللي هو يخت، زاب. تمام، ده الساوند الاولاني ان الاي تنطق ا فتحه. طيب الساوند التاني ان الاي تنطق ضم، او انطقها او. امتى الاي انطقها او؟ لما يجي وراها ال، سواء ال واحده او دبل ال. دي طبعا اكتر حاجه مشهوره الاي لما يجي وراها دبل ال، زي اول، كل، بول، كول، مول، هول، سمول، تول. وكلمه سولت ملح، منطقة هنا السول، سولت ملح. وكلمة ووك وتوك برضو الاي لما يجي وراها ايه تنطق او. طب الاي لما يجي وراها يو بعملها كأنها او، او كأنها او رسمي، زي كلمة اوتو، اوتوماتيك، حاجة تعمل آليا. صوص، صوص دوت اللي هو الصلصة أو الحاجات الإضافية اللي بتحط في الأكل، زي باربيكيو صوص وصويا صوص والحاجات دي. اوديو، اوديو دي اي حاجه صوت، مقطع صوتي، اغنيه كده صوت من غير صوره على الموبايل او على اي حاجه يقولك ده اوديو. اوجست اللي هو شهر اغسطس. تمام، الاي لما يجي وراها دبليو تتنطق او، زي بو، جو، درو. جو ده اللي هو الفك، اللي هو العظمتين بتوع البق اللي هي بتفتح وتقفل، جو. تمام، ده بالنسبة للصوت الأولاني، صوت لما تكون الإيه صوتها أو. طيب الإيه بقى هتتنطق باسمها مش بصوتها. إمتى الإيه هنطقها باسمها؟ أي باسمها. قالك في 3 حالات: إن الإيه تكون وراها حرف من حروف الكونستانت وبعديها إي. حرف الإي هيجي في آخر الكلام سايلنت وبس، هو لازمته إيه؟ بيخلي لي الإيه صوتها أي. فأنا هنا مش هقول كا، هقول كي، كيك، جيم، ليت، جيت، ريت. يبقى انا مش هقول را، لا هقول ريت. يبقى هنا حرف الاي خلالي الاي تتنطق باسمها اي، يبقى مش هقول كا، هقول كي. طيب هنا الاي لما يجي وراها اي، الاي برضو سايلنت لا تنطق، لكن بتحول لي الاي تنطق باسمها، زي ميل. انا مش هقول ما، مش هقول مال، هقول ميل. ترين، بير، رين، فير، هير. تمام. طيب النوع الثالث ان الاي تيجي مع الواي، اي واي. الاي واي دي تنطق اي، يعني الواي هتتنطق والاي هتتنطق. ري، باي، ماي، بلاي، وكلاي. تمام، يبقى انا عرفت دلوقتي امتى الاي بتتنطق باسمها اي. تمام. طيب قالك الاي لما بتيجي مع الار والدبليو لما تكون جايه وراها ايه. الاي كنا واخدين وراه ان الدبليو لما يجي قبل الاي بتنطق الايه ضم. هنا اهو كنا بنقوله الاي دبليو تنطق ايه ضم. طيب هنا قال لك الدبليو لما تيجي برضو في الاول هما الاثنين هيتنطقوا ضم، فهقول وو، ووش،
watch water walk اتنطقت و وطبعا هنا الايه طبيعي تتنطق او لان اصلا قبليها الدبليو وجاي وراها ال، وهنا ال سايلنت بس برضو الايه تتنطق او walk يمشي. والايه لما يجي وراها ار بتنطق ار، ار مفخمه برضو وكاني كده ببينها قوي. arm car jar hard art mark ار تتنطق ار. ده بالنسبه لاصوات حرف الايه، ان هي اول حاجه الايه تنطق بالفتح. امتى تتنطق بالفتح؟ لما تكون ما بين حرفين من الحروف الكونستانت. هنا اهو دي الحالة الأولى. الحالة التانية إن الإيه تتنطق باسمها، مش تتنطق قصدي ضم. إيه تتنطق هنا ضم مع ال والدبل ال والأو يو والإيه دبليو، وتتنطق بصوتها هي مش باسمها. تنطق باسمها قصدي مش بصوتها في حالة اي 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 واي، هنا هنطقها اي اي اي. تمام. والحالة الرابعة ان هي تنطق مفخمة، سواء هنا arm او هنا مع الدبليو تتنطق برضو مفخمة بس بالضم. او wash watch water walk، يبقى الدبليو مع الايه صوتها ضم بس قوي ووش، وزي كلمة وور. تمام. اتمنى بس ان الفيديو ده يكون افادكم وكانت طريقتي فيه كويسة، وان شاء الله في فيديوهات على باقي الحروف الفاول، واتمنى ان هو يفيدكم. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم.